الله يخلينا اياك يا رب. بتشرف. اسمح لنا. ايه شرف شرف، يلا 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 شرف. عايشة تعالي جنبي بنت عمي، تعالي جنبي. شو؟ كأنك لسه خجلانة مني. خجلانة؟ ما بعرف. شو هي ما بعرف؟ أنا تجوزت وحدة تعرف يا قا، شو ما بعرف؟ لك آخ يا عيوش، آخ لو بس بس لو فيني أحكي لك اللي جواتي وطلع براتي، يعني الدنيا كلها مو سايعتني، حاسس الأرض هيك، حاسس حالي يعني، حاسس حالي هيك، فهمت علي شو؟ أنا كمان عندي حكي كتير يا نمس، بس قبل معلش أقول لك على شغلة. أنت ما بتقولي، أنت بتأمري أمر. ما يأمر عليك ظالم، بس ما بتزعل. شو شو بالله شو ازعل منك؟ امري. النمس بلا لها العرس. بلا لها. شو ها؟ شو؟ انت مرت النمس حرمتي، شو بلا هالعرس؟ لا ممكن بلا العرس، اوعك تعيديها ثاني مرة، ها؟ بتأذي لي اسراري ومحاسيسي. حاسة الدنيا رح تهرب منا، مدري كيف. خلص بنعمل شي من قريبه، بعدين أنا بيكفيني إني ألبس لك أبيض. لا ممكن، لا ممكن، بدي أعمل لك عرس تحت تحكي كل الحارة فيه يا قان. شوفي يا بنت الحلال، إذا كان خايفة من أخوك سحو سحو، أخوك علي الحلال إنه واحد حنون وطيب، شفتي شلون طلع يعني ما حكى ولا كلمة لبان. ما رح يسامحني، وأنا لهلأ خايفة منه. تعال اسمع ولا هالحكي يا بنت الحلال، أنت أخته وما رح يهون عليه فيكي، بعدين عمره الدم ما بيصير مي يا قان.